يو، السلام عليكم معشر الفنانين والفنانات. الا كنت تلقى الرسمة ديال الراس ديما تخرج لك عوجه بهذه الطريقة، فراه المشكل كاين في الاساس ديال الراس. غادي نرسمو بطريقة مبسطة بخمسة ديال الخطوات باش نسهلوا الرسم ديال الراس، وركز معايا. الخطوة الاولى نبداو بالاساس، غنرسموا الراس على شكل دائرة. الخطوة الثانية غدير علامة زائد في الدائرة ديالك، هاد العلامة غادي تساعدك تعرف فين غادي يكون الحجبان بالخط الافقي وفين غادي يكون نصف الوجه بالخط العمودي. الخطوة الثالثة ترسم الدائرة اللي غادي تبين حدود الوجه من الجنب. خاصك تعرف باللي الشكل وموقع الدائرة كيتغير على حساب الزاوية اللي كتشوف منها الوجه. الخطوة الرابعة رسم خط المنتصف ديال الوجه والمستويات الاساسية. الخطوة الخامسة كملها بربط الفك مع الذقن باش يكمل شكل الوجه. جرب ترسم وجه من الزوايا جديدة بهاد الخطوات. جيب شي صوره كمرجع واستخرج منها هاد الاشكال اللي تكلمنا عليهم. تقدر تمارس معنا التمارين في ديسكورد مع العشرة او تشارك معنا الابداعات ديالك تما. نتلاقاو في درس جديد، تهلا.